الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن لقاءنا اليوم معكم بمشيئة الله تعالى تحت عنوان التقوى وأهميتها. فالتقوى حفظ النفس عما يوقعها في الإثم. وروي عن أمير المؤمنين علي بن طالب رضي الله عنه أنه قال: التقوى هي الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. وسأل عمر بن الخطاب أبي بن كعب رضي الله عنهما عن التقوى قال: أما سلكت طريقا ذا شوك؟ قال: بلى. قال: فما عملت؟ قال: شمرت واجتهدت. قال: فذلك التقوى. فالتقوى تشمير للطاعة ونذر في الحلال والحرام ومخافة وخشية من الكبير المتعال. وأخذ هذا المعنى ابن معتز رحمه الله تعالى قال: خل الذنوب صغيرها وكبيرها ذات التقى. خل الذنوب صغيرها وكبيرها ذات التقى واسنى كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يراه. لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. المراد بتقوى الله على سبيل الإجمال أن يجعل العبد بينه وبين غضب ربه وسخطه وعقابه وقاية تقيه. وتكون هذه الوقاية بشيئين: الأول بفعل الطاعات والعبادات، عبادات القلب، عبادات اللسان، عبادات الجوارح. والثاني باجتناب الذنوب، السيئات، السيئات القلب، السيئات اللسان، السيئات الجوارح. لقد أوصى الله التقوى لهذه الأمة كما أوصى لأهل الكتب قبلها، حيث قال سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. المتقون محبوبون إلى الله تعالى، يحبهم ويحبونهم، وقد بشرهم الله بذلك، حيث قال سبحانه وتعالى: إن الله يحب المتقين. وأهل التقوى سيرون في حياتهم الدنيا بنفوس مطمئنة، لأن الله عز وجل معهم بحفظه ومعهم بأيده، حيث قال سبحانه وتعالى: واعلموا أن الله مع المتقين. والتقوى سيرون في حياتهم الدنيا بنفوس مطمئنة. والتقوى هي محل المفاضلة بين الخلق عند الله تعالى، حيث قال سبحانه وتعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أيها الأعزة، إن التقوى هي أساس الإيمان وخلاصة العبادة، وبها يتم الوصول إلى جنات النعيم وينجو بها المؤمن من نار الجحيم. ألا إن التقوى مطلوبة عند الله تعالى، ولا فائدة بالأعمال إلا إذا أداها المسلم خالصة لله تعالى. أيها الإخوة، أن منزلة التقوى ومقامها عظيم، حيث هي جماع كل خير ووقاية من كل شر، حيث سبيل أولياء الله تعالى وسبيل أنبياء عليهم السلام، فمن التزمها فاز في الدنيا والآخرة، ومن لم يلتزمها خسر في الدنيا والآخرة. وختاما أقول: فيا عباد الله اجتهدوا في طاعة ربكم وراقبوه في سركم وجهركم، فاتقوا الله لعلكم تفلحون. والسلام عليكم ورحمة الله.